يا عبد بيننا
شدتي يا رجاع عند مصيبتي يا منسي عند وحشتي يا صاحب عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا حياتي عند قربتي يا دليلي عند حيرتي يا بنائي عند افتقادي يا ملجا عند اضطراري يا معيني عند مقطعي سبحانك يا لا اله الا انت الغوث من النار يا رب يا علم القلوب يا غفار الذنوب يا ستار القلوب يا كاشف القلوب يا مقلب القلوب يا قريب القلوب يا منور القلوب يا عميس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الهموم سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث فليسمى من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا رب يا جليل يا كبير يا دليل يا قدير يا مبيل يا منيل يا مبيل يا مبيل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دليل المتحمل يا المستسلمين يا جار المستجيبين يا امان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجا العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والاحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا العفو والامان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا المجد والبرهان يا ذا العزمة والسلطان يا ذا الرافة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا رب لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويبنى كل شيء سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم اني اسالك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا محوط يا ممكن يا دين يا معلن يا مقسم سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده حكيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عساه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في همته لطيف يا من هو في لطفه قدير سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يرجى الا فضله يا من لا يا من لا يسعد الا عفوه يا من لا يرجى الا فضله يا من لا يسعد الا عفوه يا من لا ينظر الا بره يا من لا يخاف الا عدله يا من لا يدوم الا خلقه يا من لا يخاف الا عدله يا من لا يخاف الا عدله يا من لا يخاف الا عدله يا من لا يدوم الا خلقه يا من لا سلطان الا سلطانه يا من وسع كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته بغضبان يا من احاط بكل شيء علمه يا من ليس احد مثله سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث من النار يا رب يا كاشف
صاحب الباب يا موفي الأحياء للمسجد يا فالق الحمد يا رازق الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الموصف خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا رفيع يا غني يا ملي يا حمي يا رقي يا زكي يا بديع يا قدير يا ولي سبحانك يا لا إله إلا أنت الموصف خلصنا من النار يا يا من أظهر الجميل يا من ستر القبيل يا من لم يخط الجميل يا من لم يحرك الستر يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسي المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صائب كل ندوة يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة البادية يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة يا سبحانك يا لا إله إلا أنت الموصوف خلصنا من النار يا رب يا بديع السماوات يا جائع يا بلال يا صادق الأوراد يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقيم سبحانك يا لا إله إلا أنت القوس القوس خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب البيت الحرام يا رب يا رب البلد الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحلم الحرام يا رب النور والفلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت القوس القوس خلصنا من النار يا رب يا أكرم الحاكمين يا عادل العادلين يا أصدق الصادقين يا أكثر الظاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أسرع يا أسرع الحاسبين يا أسرع الحاسبين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا فخر من لا فخر له يا حفظ من لا حفظ له يا غياث من لا غياث له يا فقر من لا فقر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا رحيم يا خالق يا حكيم يا عليم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا عاصم من استعصم يا عاصم من استعصم يا راحم من استرحم
يا غافر من استغفر يا ناصر من استغفر يا عبد من استخفى يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريف من استصرف يا معين من استعان يا مغيث من استغاث سبحانك يا يا خير المصوبين يا خير المنصوبين
المشكورين يا خير المشكورين يا خير المغروبين يا خير المغروبين يا خير المستأنسين اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قارب يا قارب يا فاتر يا كاسب يا جابر يا ظاهر يا ناظر يا ناصر سبحانك يا يا من خلق فسوى يا من قدر فادى يا من يكشف البلوى يا من يسمع الفجوى يا من يبيت الغرقى يا من ينجي الهكى يا من يشفي المرضى يا من اراك وابكى يا من امات وعيا يا من خلق الزوجين الذكر والانثى يا من في الجنة سواء يا من في النار يقام يا من إليه يرهب الخائفون يا من إليه يبدأ المدركون يا من إليه يقصد المذنبون يا من إليه يرهب الزائفون يا من إليه يرجع المضعفون يا من يستانس المؤمنون يا من يقتحم المؤمنون يا من يقيم حجة النور الخاتمون يا من اليه يسكن المؤمنون يا من عليه يتوكل المتوكلون يا مهيب يا مصير يا مجير يا خبير يا رشيد سبحانك يا لا يا يا أقرب من كل قريب يا أفضل من كل حبيب يا أكثر من كل بصير يا أكبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيق يا أقوى من كل خبير يا أغنى من كل غني يا رضا من كل جواد يا رافع من كل سبحانك يا الله من النار يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مصروف يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قائما غير مقهور يا رافعا غير مجهول يا عافعا غير مفعول يا ناصر غير مقهور يا شاعر غير غائب يا قريبا غير قريب يا نور النور يا منور من النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل النور يا نور قبل كل النور يا نور بعد كل النور يا نور فوق كل النور يا نور ليس كمثله نور سبحانك يا لا اله الا انت الغوث القوس قد لست من النار يا لا يا من اداؤه شريف يا من فعله لطيف يا من نفعه مقيم يا من زعمه قدير يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من اداؤه عدل يا من ذكره بلوغ يا من فضله امين سبحانك يا لا اله الا انت الغوث القوس قد لست من النار يا رب اللهم اني اترك باسمك يا مفصل يا مفصل يا مبرر يا مدلل يا منزل يا منبل يا مغزل يا مجزل يا منير يا مجمل سبحانك يا لا اله الا انت
يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يهدي ولا يهدى يا من يسلب ولا يسل يا من يكرم ولا يكرم يا من يجير ولا يجار عليه يا من يقضي ولا يقضى عليه يا من يقضي ولا يقضى عليه يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا نعم الأسيب يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم الغريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الخالق والإسلام من النار. يا سرور العالمين يا أم المحبين يا عزيز المريدين يا حبيب التوابين يا راتب المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منقص عين المكروبين يا مفرج عن المهمومين يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا عبدنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا ربنا يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب السبار والدبار يا رب الحمود والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحاري والغفار يا رب الغرار والبحار يا رب الليل والنهار يا رب العلاء والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا يا من نقض في كل شيء نحو يا من ذهب في كل شيء علم يا من بلغ إلى كل شيء قدرته يا من لا يحصي لذلعه يا من لا يذكر الفناء وشكرا يا من تدركه يا من لا تدرك الارحام جلاله يا من لا تنال الارحام تنحى يا من العصمه القدس والكبرياء مداه يا من لا تجد العباد قضاءه خلقك الا ملكه يا من ضاق يا الارض الا اخلاقه. سبحانك يا يا من له المدخل على يا من له السبعة العليا يا من له الغابرة والأولى يا من له الجنة والمعوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الحلاق والقضاء يا من له العز والثراء يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عفو يا غفور يا ودود يا سبوح يا القدوس. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث من النار. يا رب يا من في السماء يملكه يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار وجائبه يا من في الجبال قضائبه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أثر في كل شيء لطفا يا من أحسن كل شيء قلبا يا من تصرف في الملائكة قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار. يا يا حبيب من لا حبيب لا يا طبيب من لا طبيب لا يا مجيب من لا مجيب لا يا شقيق من لا شقيق لا يا رفيق من لا رفيق لا يا مغيث من لا مغيث لا يا دليل من لا دليل لا يا عنيس من لا عنيس لا يا راحم من لا راحم لا يا صاحب من لا صاحب لا. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث
ہے خلائق میں قدرت جس کی ہے دوست کہ جس کے سوا جس کا کوئی دوست نہ ہو اے دوا کرنے والے اور جس کا کوئی دوا کرنے والا نہیں اے شفیق اس کے لیے کہ جس کا کوئی شفیق نہ ہو اے اس کے رفیق کہ جس کا کوئی رفیق نہ ہو اے فریاد رس اے پناہ دینے والے کہ جسے کوئی پناہ دینے والا نہ ہو اے دلیل و رہنما کہ جس کی کوئی رہنمائی کرنے والا نہ ہو اے مونس و ہمدرد و مددگار کہ جس کا کوئی ساتھی نہ ہو اے رحم کرنے والے کہ جس پر کوئی رحم کرنے والا نہ ہو اے مالک و معبود کہ جس کا کوئی ہمدرد نہ ہو یا کافر یا من استغفراه یا حادی یا من استهداه یا کاری یا من استغلاه یا راعی یا من استرعاه یا جعفر یا من استشفاه یا رفعت یا من استغفراه یا مغنی یا من استغناه یا مغنی یا من استغفراه یا مغنی یا من استغفراه یا ولی یا من استغفراه سبحانك یا لا اله الا انت خلصنا من النار یا يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الفلك والحرب يا من لم يخلق صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من أمر سبحانك يا لا يا من يعلم ما يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع عنا حنين الوالدين يا من يرى دعاء الخائفين يا من يملك حوائج السائلين يا من يملك حوائج السائلين يا من يملك حوائج السائلين يا من يغفر ذنوب التائبين يا من لا يظلم عمل المفسدين يا من لا يضيع اجر المحسنين يا من لا يحمد عن قلوب العابدين يا عدوة العدوين سبحانك يا لا اله الا انت خلصنا من النار يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واصي العطاء يا باطل الخطا يا بديع السماء يا حسن البلاء حسن البلاء يا جميل الفناء يا قديم الخلق السماء يا كثير الوفاء يا كريم الجزاء سبحانك يا لا اله الا انت الخوف خلصنا من النار يا اللهم اني اسالك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا غفار يا مغفار يا غفار يا غفار يا مغفار سبحانك يا لا اله الا انت الخوف خلصنا من النار يا يا من غلبني ورباني يا من خلقني وسواني يا من غلبني ورباني يا من عدمني وشقاني يا من قربني وأدناني يا من عصمني وكفاني يا من حجبني وكلاني يا من عافني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من حانسني وأماني يا من أمادني وأحبياني اے وہ خدا جس نے مجھے پیدا کیا اور مجھ کو پیدا کیا اور وہ خدا جس نے مجھ کو رزق دیا اور تربیت کیا اے وہ خدا جس نے تمام دیا اور مجھ کو سیراب کیا وہ خدا جس نے اے وہ خدا جس نے مجھ کو محفوظ رکھا اور بچایا ہے وہ خدا جس نے بچایا ہے مجھ کو اپنی مہربانی کی اے وہ خدا جس نے مجھ کو عزیز و تواضع بنایا ہے وہ خدا جس نے مجھ کو توفیق دی اور راہ دکھائی اے وہ خدا جس نے میری حفاظت کی اور جائے گناہ دی اے وہ خدا جو میرا موت دینے راہ میں مجھے موت دینے والا ہے اور پھر
والا ہے یا من يحق الحق بكلمته یا من يقبل التوبه عن عباده یا من يحول بين المرء وقلبه یا من يحول بين المرء وقلبه یا من يحول بين المرء وقلبه یا من لا ينفع الشفاعه الا باذنه یا من هو اعلم بمن ضل عن سبيله یا من لا معقب لحكمه یا من لا راد لقضائه یا من المدن فاتع كل شيء لامره یا من السماوات مطويات بيمينه یا من يرسل الرياح بشرا بين يديه برحمته سبحانك يا لا اله الا انت القدوس القدوس خرجنا من النار يا من جعل الارض مهادا يا من جعل الجبال اوكادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الاشياء ازواجا يا من جعل النار مسادا سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث من النار يا اللهم اني اسالك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا عمي يا سميع يا مهدي يا جميع يا قدير يا قدير يا مجيب سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا حيا قبل كل حي ويا حيا بعد كل حي ويا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشاركه يا حي الذي لا يحتاج الى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يترك كل حي يا حي الذي يدخل الحياه من حي يا حي الذي يحيي الموت يا حي يا قيوم لا تاخذه سنه ولا نوم سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خرجنا من النار يا يا من له فناء لا يرفع يا من له جلال لا يكيف يا من له كمال لا يدرك يا من له بقاء لا يرد يا من له شفاء لا تبدل يا من له نعود لا تغير سبحانك يا لا اله الا انت الموت الموت خلصنا من النار يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غايه الخالقين يا ظهر اللاجئين يا مدرك الحاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المفاخرين يا من يحب المحسنين يا من هو اعلم بالمهتدين سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خرجنا من النار يا اللهم اني اسالك باسمك يا شفيق يا رفيق يا عظيم يا محيط يا مقيم يا مغيث يا معز يا مقيم يا مقيم يا معين سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا من هو احد بلا قدر يا من هو فرد بلا قدر يا من هو صمد بلا عين يا من هو عبد بلا خير يا من هو فرد بلا حين يا من هو رب بلا وكيل يا من هو عزيز بلا ظلم يا من هو غني بلا فقير يا من هو ملك بلا عزل يا من هو موثوق بلا شفيع سبحانك يا لا اله الا انت يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده عز للحامدين يا من دعته نجاة للمقيمين يا من جابه مفتوح للطالبين يا من جابه مفتوح للطالبين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان
يا من لم يكن في الصاحب الأول
قدرا يا من لا يشرك في حكمه احدا يا من جعل الملائكه رسلا يا من جعل في السماء برجا يا من جعل الارض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء عمدا يا من احاط بكل شيء علما يا من احصى كل شيء عددا اللهم إني أسألك باسمك يا أول ويا آخر ويا قائم يا باقي يا فرد يا حق يا فرد يا مد يا سمد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث وأنت من النار يا خير معروف محرف يا أحمد المعبود ربي يا أجل مشكور شكر يا عالم مذكور ذكر يا عالم محمود حمد يا أقدم موجود قدر يا أرفع موصوف بصر يا أكرم مقصود بصر يا أكرم مسؤول سئل يا أشرف محبوب قدير سبحانك يا يا حبيب الباقين يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا امن الذاكرين يا موسع المبعوثين يا مرجع الصادقين يا اقدر القادمين يا عالم العالمين يا اله الخلق اجمعين سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث المحدث بين يا من عصي فغفر يا من لا تهديه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يبقى عليه اثر يا رازق البشر ويا مقدر كل قدر سبحانك لا اله الا انت الغوث الغوث المحيط من النار اللهم اني اسالك باسمك يا عبد يا باري ويا قادر ويا يا فاقد يا قادر يا باسط يا عامل يا عامل يا سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا من لا يعلم الغيب الا هو يا من لا يسمع الصوت الا هو يا من لا ينظر الكف الا هو يا من لا يقدر الكف الا هو يا من لا يكرم النعمة الا هو يا من لا يقلب القلوب الا هو يا من لا يدبر الامر الا هو يا من لا ينصر الغيب الا هو يا من لا ينفذ الرزق الا هو يا من لا يحيي الموتى الا هو سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا معين الضعفاء يا صاحب القربى يا ناصب الاولياء يا قاهر الاعداء يا رامي السماء يا انيس الاسقياء يا حبيب الانبياء يا كنز الفقراء يا اله الاغنياء يا اكرم الكرماء سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا يا من لا يشركه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يرفع عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من هو لا يحضر عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته رحمته كل شيء سبحانك لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم اني اسالك باسمك يا مكرم يا مسلم يا منذر يا مولي يا
Subhanaka, ya la ilaha illa anta al-Husain.